سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وصحتكم على خير. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا كامل كامل وانتم في احسن الاحوال يا رب. اول حاجة صلوا وسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. ثاني حاجة نرحب كامل الاعضاء الجدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني القناة قناتكم والدار داركم وانا ضيفه عندكم. اذا عجبك الفيديو حبيبتي ما تبخليش عليا بذيك ال j'aime، عبزي لي عليها وخلي لي التعليق المحفز والحلو كيما انت بعد. واذا ما ضربتيش طلة في لمتنا على انستغرام راكي مراتي، ها هي صوره في الشاشة، ام بوزيده 19 ولا بوسه بوزيد، اكيد الرابط راح يكون اسفل الفيديو. مرحبا بكم كامل كامل يا حبيباتي الغاليات. الروتين هذا البنات راهو يبدا من الوحدة وروح، ماهوش تاع الصباح كامل. شوفوا البنات، اول حاجة كنت خرجت، كنت مديسيديا في هذا النهار نروح نخرج نكسي وليدي، parce que شوفوا البنات دوكا انا داخلين ان شاء الله 10. يا حبيباتي نبداو نصوموهم ان شاء الله ب2، impossible نقدر نخرج، راح نصومهم انا parce que مالفه ديما نصومهم. وان شاء الله يا حبيباتي ربي ينصرنا ويسترنا ويبعد علينا شر الناس. ادعيوا لي كامل كامل، نحتاج كامل تدعيوا لي بالنصره والستيره ان شاء الله، ولكم بالمثل. ادعيوا لي حبيبتي في كل ركعة تركعوها، في كل صلاة تصليوها، في كل ما على باليش الصيام تصوموا، ادعيوا لي وادعيوا لي، نحتاج الدعاء بزاف بزاف. ربي يحفظكم ويطول في عمركم. هيا كنت ديسيديت البنات ناكل بيتزا برا، قلت ما فيهاش. كاين هذا البنات والله غير لقيته صدفة في البلاد، ما على باليش واش اسمه كامل، mais واحد الشيخ هكذا يخدم هذه البيتزا عجبتني بزاف بزاف، خفيفة وال prix تاعها شحال حسبها، حسب القرصه ب 10000. ايا جبت ثلاثة البنات كما راكم تشوفوا، كنا كلينا البنات، جبت الهريسه، جبت ال jus كما راكم تشوفوا لهنا، كليت bien. ومن بعد البنات انطلقت الرحلة، وين رحت لماليزيا directement. البنات عندي نفس المحل ديما نشري عليه قش وليدي، راه جاي مقابل ماليزيا البنات، ما على باليش واش اسمه juste هكذا والله كامل. mais شوفوا نقول لكم يا حبيباتي انا ديما نشري عليه ويعجبوني يعني الملابس تاعو و même les prix تاعو يعني في الشباب، يعني اللي حابة تشري وكامل هاي على بالها. شوفوا البنات انا هذا كي شفتو انا لازم نتيستي الكتان، ما عجبنيش قلت لا لا ما نديهش. ومن بعد درت شوفوا البنات واش عجبني، عجبتني هذه راكم تشوفوا فيها البنات، عجبتني وليت درت زدت شفت وحده ومن بعد عجبتني في ال noir قلت نديها لوليدي. شوفوا ال prix تاعها البنات دوك نقول لكم عليه شحال، يعني الله يبارك، سومه مليحة، يعني هكذا اللي يحب يشري لوليداتو ولا بصح اللي عنده ثلاثة وربعة يا حليل يا حليل. واش نقول لكم، يعني ما صبناها نكسيوهم، ما صبناها نشريو الكبش، ما صبناها نشريو حاجة خاصة في الدار. بصح ديما الانسان كيما نقولوا كيعود عنده لاش يفرح وليداتو بحاجة هكذا يا البنات تكون خفيفة. انا ديت له هذه هاي كيما راكم تشوفوا فيها، جبته تاع 12 عام، بصح هو مازال حتى ما دارش 11 عام، mais جاتو سوا سوا، جاتو تهبل تهبل معاه هو زين يا حبيبتي، و noir خرج عليه يهبل يهبل. ربي ان شاء الله يحفظ لي وليدي ويطول له في عمره ان شاء الله ويلبس بالصحة ولهنا يا حبيبتي، والعقوبة ثاني لوليداتكم نتوما ثاني تكسيوهم. وهنا جيت روحت قلت لها الام تاعي، قلت لها والله غير نصور لهم الزرع يشوفوا خيرات تاع ربي العام هذا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله الله يبارك. تشوفوا سبول يا البنات كيفاش منعنع، واش نقول لكم يهبل يهبل السبول القمح، واش نقول لكم ربي ان شاء الله يدومها علينا نعمه. شوفوا الازهار، هذه الزهرة راهي ليكم يا زهراتي الغاليات، هيا اللي وصلت لهنا ما خبطت ال j'aime تخبط لي ال j'aime تديها لك حبيبتي ليا. وهنا كان الاب تاعنا يا البنات قضالي قال لي voilà نهار الخميس عندي طريق impossible نروح للسوق ونقضي لكم، قلت نبارطاجي معاكم واش جاب لنا الخرشف، معناتها فيها بربوشه يا البنات. لهنا شوفوا ال sachet هذيني نعافر معاها ما بغاتش تتفتح، هيا قلت لها مالا والله غير نقطعك. شكون اللي فيها القلقه كيما انا البنات، لازم هكذا نقلق ليه البنات. قطعتها كما راكم تشوفوا، جبت سلطة تهبل تهبل يا حبيبتي، واش نقول لكم جديدة neuf. قولوا لي البنات انا نهار الخميس ان شاء الله على غدوه parce que الخميس شوفوا ندير لكم في المونتاج اليوم الاربعاء العشوه، وغدوه الخميس ان شاء الله يديو العطلة وليداتنا ان شاء الله ربي يوفقهم. عيطت للمديره قالت لي voilà بوزيد راه ناجح الحمد لله يا ربي الحمد لله وجزاه الحمد. قالت لي parce que المعدلات تاعو ملاح، قالت لي التقييم المكتسبات تخدم فيهم بسم الله ما شاء الله، ان شاء الله ربي يوفق لي وليدي يا ربي ونشوفوا في اعلى المراتب. خي قلت لكم الحلم تاعي نشوفوا طبيب باش يعالج الجروح، والله محامي باش يجيب الحقوق، هذه الحلم تاعي ان شاء الله يا ربي نشوفوا في هادو زوج بلايص ان شاء الله يا ربي. قلت لكم قالت لي voilà راهم نجحوا، قالت لي نهار الخميس ان شاء الله دايرين حفلة هكذا خفيفة يخلصوا الاختبار منا نديروا لهم لمه هكذا خفيفة parce que مش راح يزيدوا يتلاقاو كامل. بالنسبة للبيلتات قالت لي ان شاء الله من مرة تاع الباك باش نمدوا لهم البيلتات. هيا قلت ان شاء الله نبعث له هكذا شوية حبه تاع باروك وكامل يفرقهم على صحابه، وان شاء الله ربي يوفقوا لي ان شاء الله. وشوفوا البنات، يعني والله ما كنت نحوس ندير كيما هكذا، كنت ان شاء الله معوله نشري جزء اعمى ونفرقوا عليهم، كنت معوله ندير حاجة كبيرة. بصح قالت لي voilà راهم منعوا الاحتفال، قالت لي يعني راح نديرهم غير في المدرسة هكذا بالتخبيه وكامل، يعني قالت لي راح نديروا غير حاجة خفيفة برك للتلاميذ. هيا وليت بعث له غير هذيك الحفايج البنات، وان شاء الله يا البنات ربي ان شاء الله يوفقوا. وهذيك la part تاع هذاك المبلغ تاع المال يا البنات اللي كنت راح نشري جزء عامة، ان شاء الله باذن الرحمن راح نصدقوا هكذا باش ننواها كما نقولوا انا نويتها في حاجة، وان شاء الله نعطيها لانسان اخر، وان شاء الله يا ربي يتقبل منا. هنا شوفوا القضية نتاع الاب تاعي واش قضانا، شرينا قلت لكم الفول parce que راهو وقته يهبل يهبل هكذا، تفوروه ولا تغليوه ولا تشرشموه كل واحد كيفاش. لوبيا الخضراء تهبل تهبل، les cuisses شري لي زوج، شوية تاع كما راكم تشوفوا حبيباتي، شوية تاع البسباس، الطماطم، شوية تاع الزيتون. كل خطره واش يشري البنات، من الخطرة هذه او نقص شوية parce que قال لي ان شاء الله او جاي العيد يعني ما بقالوش، ولا نقضي لكم في السمانه هذيك اللي تصوموا فيها ان شاء الله نقضي لكم قضية مليح. البنات هروحوا نعت لكم اليوم المشتريات تاع وليدي بوزيد واش شريتو. واش كنت شريت يعني غير حاجة خفيفه، ما شريتش حاجة كبيرة. كنت راح نشري له costume، قال لي ماما ما نلبسهمش parce que انا كنت شريت له وحده في عرس خالو. والله البنات غير دوكا عندي، normalement تاع واحد في عمره 8 سنين وكامل، والله غير مازالت جديدة، ما لقيتش لما نمدها برك. هيا صح، دوك نوريكم البنات واش شريت له. حوايج الصيف راكم على بالكم، صنداله، وديما لازم نجيب له النوعية اللي تكون طرية وتكون مليحة parce que رجلو شوية مريضه البنات. صنداله شحال خلصتها؟ خلصتها 170. شوف بزاف شابه، انا عجبتني. وراه الله يبارك قلت لكم رجع يلبس 37، راه رجع يلبس قدي، محسوب قد قد نلبس انا وياه كيف كيف. المهم البنات يلبس وليدي ان شاء الله بالصحة والهنا. ها هي هذه الحاجة الاولى، ما شريتش حاجة كبيرة. وشريت ثاني claquettes البنات. هذه البنات ال claquettes يخرج فيها voilà يلعب برا وكامل، parce que انا تاع التواليت البنات ما نخلطهاش مع تاع الدار، يعني فهمتوني. normalement راني شريت ذاك النهار وحده تاع تواليت حاشاكم، وهذه ديما يدور فيها في الدار هكذا، والله فهمتوا البنات، ولا يخرج بها برا l'essentiel. وشريت له، شوفوا البنات، شريت له هذا الشورت، بزاف عجبني صراحة. أنا كي شفتو في المحل درت وليت وسخفت عليه في ال noir هكذا. شوفوا البنات جاي في غوتشي يهبل يهبل، أنا عجبني. وشريت له التريكو تاعو بزاف هايل عجبني، وراه عطيوني رايكم يا البنات. ها هو دوك تشوفوه مليح، عجبني صراحة فهمتوا. شريتو هذا خلصتو شوفوا 340 الف يا البنات. شوفوا الحاجة اللي نتيستيها انا قبل ما نشري هي ال tissu تاع الكتان، est-ce que مليح ولا لا لا. انا عجبني وحنين، وقولوا لي est-ce que نتوما عجبكم ولا لا لا. ما شريتوش حاجة كبيرة، قلت لكم العيد الكبير راني ما نشريش حاجة كبيرة. وكي عدت دوكا البنات راني راح ان شاء الله ندير له هديه وكامل ان شاء الله. البنات مانيش راح زعما نشري حاجة كبيرة، وان شاء الله في عيد ميلاده ثاني نزيد نشري له وحده كيما هكذا، بصح اللون مغاير، parce que انا ديما يعني قلت لكم البنات في عيد ميلاده نشري له. وانتم قولوا لي واش شريتوا لوليداتكم. مازال ان شاء الله نشري له كاسكيطه نفس هذه la marque، ونشري له ثاني هكذا pochette هكذا خفيفة كش ما يدير فيها. والله هذا واش كنت شريت لوليدي، وقولوا لي نتوما واش شريتوا لوليداتكم يا حبيباتي، و est-ce que عجبوكم ولا لا لا. انا عجبوني هما في الصح كي يتلبسوا يجيو خير وخير. ان شاء الله كي يلبسهم وليدي في العيد ان شاء الله، قلت لكم البنات يلبس بالصحة ولهنا، هاني نبارطاجي معاكم كلش كالعادة والعبايد. وهنا يا حبيباتي قلت لازم ما نخليش وليدي يروح هكذاك، لازم ما يروحش يديه فرغانين، parce que من نهار دخل الروضة يا البنات، والله من نهار دخل الروضة وانا ديما ندير له حاجة يديها لصحابو ويفرح بها صحابو، وان شاء الله نقعد ديما هكذا ندير له ديما الفال، وان شاء الله ربي ينجحو ونشوفو في اعلى المراتب يا رب العالمين. هيا قلت لازم نجيب هذيك القصعه ونفرغ فيها كامل هذو الحوايج وندير له بلاطو هكذا يديه لصحابو، ان شاء الله ربي يوفقهم كامل. كما نقول لكم يا حبيباتي ديما افرحوا بالحاجة اللي عندكم ديما. شوفوا يا حبيباتي بغيت نقول الكلام، هي صح ما نجحتش باش نكون زوجه، بصح الحمد لله انا نجحت نكون اب، ونجحت نكون ام، نجحت نكون راجل بمعنى الكلمة في حياة وليدي، ونجحت نكون الام اللي تقدر تحارب بالدنيا على جال وليدها. الحمد لله نجحت في بزاف صوالح، malgré خايبة في صالحه بصح ناجحة في بزاف صوالح. كنت الراجل اللي ما تقدروش نتوما تكونوه، وكنت الاب الرائع اللي ما يقدرش يستغنى عليه وليدي، وكنت الام اللي وقفت وطحت وسفريت وتمرمدت وكليت حتى التراب وشقيت معاه، وعمري لا بدلت ولا سمحت فيه. كنت الام اللي ما تقدروش تكونوها. كنت ديما نقول هو قبل نفسي، وفضلته ديما على روحي، وديما نقول فرحة وليدي من فرحتي. كي نشوفه لابس هو مليح نفرح، كي نشوفه هو مرتاح نرتاح. الحمد لله اللي عطاني ربي عقل خممت به مصلحة وليدي ثم مصلحة وليدي ثم مصلحة وليدي باش تجي المصلحة تاعي. عمري لا بدلت وليدي بمصلحتي، وعمري لا خممت في مصلحتي قبل مصلحته. ديما كنت هذيك الأم الرائعة اللي محال يقدر واحد يلعب الدور تاعي في حياته، محال، ونبصم بالعشرة ونزيد برجليا لا بغيته. أنا هي أروع الآباء في حياته، وأنا هي أروع الأمهات في حياته، ومحال واحد فوق وجه الأرض يجي يدي الدور تاعي. هو على باله باللي أنا ضحيت بنص حياتي على جاله، هو على باله باللي ما سمحتش فيه، سمحت في روحي وكملت حياتي معاه، هو على باله باللي نضت وطحت معاه، هو على باله وشاف، هو عرف وميز. وانا نقول لك وليدي كون قدها، وكي تكبر ان شاء الله ما تردليش الخير، ما نحتاجش خيرك يا وليدي، نحتاجك تكون راجل وفحل وتقدر تكمل حياتك وطريقك وتقدر تبني مستقبلك، وكونك فحل كيما خوالك وقدها وقدود. ان شاء الله يا حبيباتي ربي يفرحنا بوليداتنا ونشوفوهم في اعلى المراتب. والحمد لله صح سفريت في حياتي معاه، والحمد لله ما سمحتش فيه وضربت عليه الطابله، واليوم الغدوه نقول وليدي. ان شاء الله ربي يوفقنا وليداتنا كامل. المهم اللي هنا درتو الفال باش يدي لصحابه، ومازال ان شاء الله نزيد ندير الرفيس ونخرج هكذا يا البنات قصعة سيدي عبد القادر للناس. مازال ان شاء الله نزيد تزغرت لي الام تاعي parce que ما الفات زغرت لنا، مازال قلت لها ان شاء الله تزغرتي لي وتفرحي لي به ان شاء الله، parce que الام تاعي هي الام الثانية. ان شاء الله ربي يفرحنا كامل كامل بوليداتنا، والعقوبة لوليداتكم ان شاء الله، ال bac ال BEM كامل كامل ان شاء الله ربي كامل يفرحكم بوليداتكم يا حبيباتي الغاليات. وهنا نقول لكم انتهلاو في وليداتكم وضربوا عليهم على قد ما تقدروا. ولحقنا نهاية الفيديو، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله.